في زمن بعيد عاش خباز فقير الحال، لا يملك من الدنيا سوى فرن مستأجر، كان يعمل فيه من الفجر حتى الغروب، ثم يتخذه فراشا له في الليل. لم يكن له عائلة، فكانت أيامه تدور في حلقة من التعب والكد، لكنه كان يشارك حياته مع صبي يتيم لا عائلة له، كان يساعده في العمل ويقاسمه اللقمة والمأوى، فصار كل منهما سندا للآخر. كل يوم كان الصبي يتنهد وهو يدفع البلاطة الثقيلة ليسد بها فم بيت النار، ويقول بصوت يملأه الأمل: يا ليت هذه البلاطة كانت من ذهب. وعلى الفور كان الخباز يضربه على رأسه مؤنبا: يا بني، أما كان يكفيك أن تسأل حفنة ذهب أو 2؟ أتريد أن تكون البلاطة كلها من ذهب؟ لكن الصبي كان يجيبه بيقين: من يسأل الله يسأل بالكمال، رحمته واسعة وخزائنه لا تنفد، وقد يغني العبد في ساعة واحدة. ومن قال إننا سنبقى أسر الفقر، لعل الله يجعل لنا فرجا قريبا. مرت الأيام ثقيلة وضاق الحال بالخباز حتى لم يعد يملك قوت يومه. تهاوى الفرن وباعت يداه ما تبقى من أدواته. في ذلك اليوم جلس الخباز أمام صبيه وعيناه مليئتان بالدموع. يا بني، لقد نفدت كل حيلة وأفلست. خرجت الكلمات من فمه بصوت ثقيل. نظر إلى الصبي الذي شاركه كل شيء ورأى في عينيه خوفا ورجاء. أنا أتركك اليوم، ولكن الله لن يتركك، توكل عليه، فما تمنيته قد يأتيك في لحظة لا تتوقعها. كانت لحظة صعبة امتزج فيها حزن الفراق بمرارة الهزيمة. مد الخباز يده المتعبة وناول الصبي 10 دراهم وقال بصوت يملأه الحزن: خذ هذه يا بني، قد تسد جوعك حتى يأتيك الفرج. عانقه الصبي بقوة وعيناه تفيضان بالدموع. لم يكن الوداع مجرد كلمات، بل كان عناقا عميقا. ثم مضى كل في طريقه، تاركين وراءهم ذكريات فرن دافئ وموعدا مع قدر لم يكن أحد يعلم أسراره بعد. كان الصبي يتلفت وراءه، يرى الخباز يبتعد حتى اختفى عن الأنظار. وها هو الصبي يتوه في دروب المدينة، يشعر بالوحدة الشديدة والخوف يسيطر على قلبه. لكن صوته الداخلي يظل يتردد: إن الله لن يضيعك، ولعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. كانت هذه الكلمات هي ما يواسيه ويقوده نحو أمل لا يراه أحد سواه. بينما كان الصبي واقفا في أحد أزقة المدينة، اقترب منه رجل وسأله: أتعمل يا بني؟ فأجابه الصبي بلهفة: نعم يا سيدي. أخذه الرجل إلى قصر فاخر تحيط به الزخارف والرخام، أطعمه حتى شبع، ثم أشار إلى بلاطة في وسط فناء القصر وقال: ارفع هذه البلاطة. لم يصدق الصبي عينيه، وجد تحتها طمورا مليئا بالذهب، ثم أشار إلى بلاطة أخرى فارغة وقال: مهمتك أن تنظف هذا الذهب وتنقله إلى هذا الطمور الفارغ. مكانك هنا، وطعامك وشرابك حتى تنهي عملك، ثم أعطيك أجرا ترضيك. جلس الصبي إلى عمله، يخرج الذهب قطعة قطعة، يمسحها حتى تلمع كالنور، والرجل يراقبه من بعيد. ظل على هذا الحال أياما حتى أنهى العمل، فكافأه الرجل بثمن عظيم ثم ودعه. بفضل الله عرف الصبي كيف يدير هذا المال. بدأ يتاجر ويشتري ويبيع حتى أصبح من كبار تجار المدينة، وتزوج من فتاة كريمة من عائلة مرموقة. صار قصره مقصدا للجميع، وصارت حياته حلما لم يكن يتخيله. وذات يوم بينما كان جالسا في شرفته مع زوجته، سمع صوت سائل على الباب. صوته كان مألوفا جدا. نزل ليرى، فإذا هو خبازه العجوز الذي أرهقه الفقر والتشرد. ولم يتعرف عليه الخباز. أدخله بيته وأكرمه وأطعمه لعدة أيام، وفي اليوم الثالث
بدأ الخباز يحكي له قصته وكيف أنه أفلس وترك الصبي الذي كان يتمنى أن تكون البلاطة من ذهب. هنا ابتسم التاجر الشاب وقال: أتدري من أنا؟ أنا ذلك الصبي الذي كنت تضربه عندما تمنى أن تكون البلاطة من ذهب. بكى الخباز وعانقه وقال: سبحان الله، كنت على حق. أجابه الشاب: من اليوم أنت أبي، وهذه الدار دارك، ولن نفترق أبدا. عاش معا في عز ونعيم حتى وافتهما المنية، والقصة تروى لتذكرنا أن من توكل على الله وسأله بيقين أعطاه فوق ما يتمنى. دي كانت حكايتنا النهاردة، ولسه في كتير جاي. اعمل لايك لو عجبتك القصة، واشتراك في القناة علشان يوصلك إشعار أول ما ننزل حاجة جديدة. قصصنا مش هتخلص، خليكم معانا. سلام.